صباح الخير عليكم، مرحبا بكم سير لاشين يوتيوب لا بيل اسييت دي زاد. راني معاكم اليوم باش نديرو خبزه محشيه، نحشيوها ونديرو نطيبوها في المقله. سي تري رابيد افير باسكو لا بات محاش نخلوها تخمر بزاف. واش عندي كوم انغريديون؟ المقادير لهنا عندي 200 مليلتر 200 مليلتر تاع الماء تياد دو لو تياد، عندي نص كاس تاع الزيت ان دومي فير دويل، عندي نص باكي تاع لوفور شيميك خميره تاع الكاطو نص باكي، وعندي اون كوييره كافي تاع اون كوييره سوب بلوتو تاع الخميره تاع الخبز لوفور بولونجر. عندي الفارينه باش نطم ليكيفالون تاع دو فير ومن بعد نشوفو. عندي الملح وعندي شويه سكر. باش نبدا نحط الماء ديالي سخون كيما قلت لكم 200 مليلتر. نزيد نحط نص كاس تاعي تاع الزيت، فوالا. نحط الخميره ديالي، فوالا الخميره تاع لوفور بولونجير، الخميره تاع الخبز. نخلط كلش، فوالا. نزيد السكر، عندي هذا الملح. نزيد السكر مغرف كبيره تاع الماكله، فوالا. نفتح الفوي، مغرف كبيره تاع الماكله، دونك مغرف كبيره تاع الماكله. ونخلط كلش، فوالا. نزيد الفارينه ديالي، نزيد بالعقل، فوالا. نزيد معاها الخميره تاع الكاطو كيما قلت لكم نص باكي، ونزيد الملح. الملح عندي اون كويير ليكيفالون تاع اون كويير ا كافي، فوالا. ونبدا نخلط كلش ونطم العجينه ديالي بالعقل بالفارينه، فوالا. لي زانغريديون هادوما تاع اون غاليت تاع خبزه وحده. اللي يحب يدوبلي لي ميزور باش يدير زوج، فوالا. راني طميت العجينه ديالي كيما راكم تشوفوا فيها. نسي نطلقها شويه، نعجنها ابان فوق. ديجا راهي فريمون ما تسحقش تعجنوها، راهي ديجا طريه لاباط ديالي. دونك نطريها ابان واحد 2 مينوت كيما راكم تشوفوا راهي طريه، ما يبستهاش بزاف. ونخليها تريح نص ساعه اونيكمون. دونك ميم اذا ما خمرتش كامل سي با غراف، اون دوميور لو طون لي نوجد لا فارس ونبدا في لو فاسوناج تاع الخبزه ديالي. نجي لهنا بوندونك لاباط ديالي راهي تريح، نجي نوجد لا فارس. دونك واش عندي هنايا 2 مغارف زيت كبار تاع الزيت ويل فيجيتال نورمال. نحكم واش عندي هنايا. عندي بصله كبيره قطعتها هكذايا اون لاميل، عندي شويه فيونداشي، عندي دي زو، لي زيبيس مانيش دايره حاجه كبيره، فلفل كحل وشويه قزبر، وعندي تاني ميلونج دو سيت ايبيس. دوك مازال ما جبتوش تاع لي سيريان هذاك. انا نديرو باسكو يمشي بيان مع لا فيونداشي. اللي عنده يديرو، اذا ما عندكمش ديروا ايبيس واحده اخرى ولا هاد لي دو برك يكفو. فوالا البصل ديالي راهو تخلى. نزيد نجيب الفيونداشي نخليها، فوالا نخليها هي تاني مع البصل ديالي، فوالا. يعقل نخليها يدخلها طياب شويه، ومن بعد باش نجي ندير لي زيبيس، فوالا. هاو تخلى. نجي ندير شويه تاع الملح، فوالا. ندير شويه ملح، شويه قزبر،
شويه تاع قزبر، شويه فلفل الكحل، وهذوك البهارات المشكله ميلونج ديبيس سيريا. فوالا نخلط كلش، نغطيها ونخليها طيب بعقلها. فوالا ابخي ما طاب لي اللحم ديالي هذاك، هاولي كيما راكم تشوفوا لهنا واش درت. لي زو هذوك حبات ولاد الدجاج طيبتهم اون اومليت وفتتهم وحدهم، طيبتهم وحدهم في مقله اون اومليت وفتتهم هكذا كيما راكم تشوفوا فيهم. ونخلط كلش نخلط كلش مع لا فيونداشي ديالي، ونزيد لهم شويه فروماج هكذا بلون نقطعو معاهم في الوسط كيما راكم تشوفوا. فوالا نقطع كلش. هذه هي لا فارس ديالي اللي راني نحشي بها لا غاليت ديالي ولا الخبزه ان بان فارسي. فوالا ونجي ندير في البلان دو طرافاي ديالي لو فارين هكذا كيما راكم تشوفوا. نخلط كامل لي زانغريديون كيف هنا. ابخي ما جي فاريني لو بلان دو طرافاي ديالي نجي نبدا نجيب العجينه. فوالا نجيب العجينه ديالي. فوالا هاي العجينه ديالي ابخي ما ريحت نسي نقسمها اون دو. مي وشنو ندير اون بول ليجيرمون شويه كبيره على لا دوزيام بول باسكو التحتانيه حنديرها كبيره. نجي لو فاسوناج. هاي ليك لابوط ديالي راني حليتها، نجي نديرها ديريكتومون في لابوال اللي نكون نطيب فيها الخبزه ديالي. فوالا نحط لاباط ديالي نسقمها بيان كوم يلفو، ندخلها هنايا في لي كوتي، ونجي نحط لا فارس ديالي. فوالا نحط لا فارس هكذا، نجي نحط لا فارس جو لا ريبارتي كامل على لا سورفاس تاع المقله ديالي. فوالا يا ربي اون اور دو طون هاد لو بلا يكون واجد فريمون ما يشدش بزاف اليد. كي نكمل واش ندير، نحكم ندير ان بو دو فرomage râpé، un peu de fromage râpé من الفوق. فوالا ابخي ما كملت درت الفرomage من الفوق، نجي نحطها دو كوتي ونجي نحل لا دوزيام بول ديالي. ابخي ما كملت حليت العجينه دوزيام، نجي هي نحطها فوق لاباط ديالي، فوق بلوتو لا فارس ديالي، ونسيي نغلق عليها لا بارتي اللي تكون شويه زايده. جو بريفير نقصها بالموس. فوالا باسكو هنا سا ديبورد. فوالا نحي هاد لا بارتي اللي راهي زايده. فوالا عندي اون بوال تاع 28 سنتيمتر. فوالا ونجي نغلق بالعقل هكذا ونعبز عليها بيان كوم يلفو. ساير داير. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا معايا. فوالا ونحطها ديريكتومون فوق النار ا غران فو مع الاول. فوالا نكمل نغلقها ونحطها سور لو فو ا غران فو. فوالا راني كملت غلقتها، نحطها نطيبها ديريكتومون سور لو فو نديرو قوي مع الاول باش
طيب فاسيلمون وتسخن لابوال، ومن بعد كي طيب من كوتي نعاود نقلبها ونزيد نطيبها دو لوطر كوتي. هاني قلبتها راهي طابت دان كوتي، قلبتها باش طيب دو لوطر كوتي. وشنو كي قلبتها درت في لاسييت ديالي شويه خميره كيما بلوتو شويه لا فارين كيما راكم تشوفوا باش تجيني سهله باش نقلبها ولا بات ديالي ما تلصقش في المقله. نحرك المقله ديالي هكذا دو طون زون طون ونكمل نطيبها دو لوطر كوتي. هاي لك الخبزه ديالي ابخي ما طابت كيما راكم تشوفوا فيها. نجي ونقسمها. فوالا بسم الله، خليتها بردت شويه. فوالا هكذا. فوالا فوالا هاي لك. فوالا هاي لك كيما راكم تشوفوا فيها فريمون بزاف بنينه. فوالا فوالو هاي لك الخبزه المحشيه ديالي. فوالا انا درتها افيك اون سامبل سالاد و دي فريت. تحبوا ديروها ان ايفر افيك اون بون سوب تجي تانيت مليحه. فوالا جيسبر سيوها باش نقول لكم بزاف بنينه. فريمون ا اسيي. Voilà, à la prochaine, Inch'Allah, pour une autre recette.